السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة بونير سون غلوتين. درنا جيل الوصفات الخالية من الغلوتين. اليوم كما شفتوا اخترت لكم كريمة الليمون، كريمة جد منعشة وسهلة. نبداو على بركة الله. عندنا 3 حبات بيض، 180 غرام سكر، 100 غرام عصير ليمون، 100 غرام ماء. عندنا ملعقة كبيرة ماشي معمرة، ماهيش بومبي تاع النشاء، يسمى واحد 10 غرامات 15 غرام. وعندنا 100 غرام زبدة. نبداو على بركة الله. شوفوا كريمة جد منعشة، ديروا بها دي طارتولات، ديروا بها غاتو غولي. شوفوا كل ما يحلى لكم، وصفة رائعة وسهلة. حطينا 3 حبات بيض كما راكم تشوفوا، حطيت عليها 180 غرام سكر، حطيت عليها 100 غرام عصير ليمون، عصير قارص، 100 غرام ماء، كل شيء وممتن كلش في نفس الوقت. حطيته في الجميلة تاعي في الكسرونة. وحطيت ملعقة نشا ممسوحة. نخلط المزيج مليح بارد في بارد، كل شيء يتخلط مليح، خليوه يدخل مليح في بعضه. من بعد نديوها نحطوها على النار، على نار مويان، نار متوسطة وبدون توقف تحريك. نحرك حتى تبدأ تعقد، تخثار وتبدا شتوكي تبدا تبقبق. تنحيها على النار، ترديها، تحطي من بعد تحطي فوقها 100 غرام الزبده وتخلطيها مليح، تدخليها مليح هذيك الزبده فيها حتى تدخل مليح. بعد ما خلطت مليح وذابت كامل الزبده وتنسج الخليط تاعي، الكريمه تاعي جنست مليح عفوا، نجيب صفايه ونصفيها مليح في اناء زجاجي من الاحسن. بعد ما صفيتها تشوفوها نحيو كل الشوائب لي غريمو، ربما طبلنا شويه بيض، ما نخليوش الشك. دائما صفيناها مليح، من بعد نغطيوها بفيلم وكونتاكت، كيس غذائي او بلاستيك غذائي وجها لوجه، ونحطوها في الثلاجه ما لا يقل على 4 ساعات كيما راكم تشوفوا تاعنا. بعد ما بردت الكريمه خرجتها، شوفوها جات ما شاء الله كريميه، كما نقول انا حرير صافيه ما شاء الله، كريمه رائعه. انتم تشوفوا كيفاش خرجت لا تكستيل تاعها، كيفاش خرج القوام تاعها. انا نعاود الوصفه بالفرنسيه. هنا واش درنا كوم انغريديون؟ عندنا لي زو اون 3، 180 غرام دو سكر، 100 غرام دو جو دو سيترون، 100 غرام دو، une cuillère non bombée de maïzena, une grande cuillère, une cuillère à manger. On a 100 grammes de beurre et voilà 100 grammes de beurre. Voilà la recette en français. Voilà واش تقدروا تحضروا بها كل ما لذ وطاب. شوفوا هنا درت دي طارتولات وسيترون ما شاء الله. انتم تقدروا تحضروا ما طاب ولذ بها بصحتكم، والى وصفة اخرى ان شاء الله.